Coucou, bonsoir ولا bonjour. ندى تباني انتي لا اه خير ما رانيش خايف على بلي. هاي وراكم مش هنا مش فطرة راكم تفطروا ولا وراكم؟ نطلع دوز. Les filles طلعونا live اليوم غادي نوريكم الشهر كاين برومو في معليش الشهر كاين برومو في الجلاليب تاع قطيفة وفي ال simple راهم disponibles. طلعوا لي live ونوريكم. اليوم ما درت لكمش وجهي خاطر راني وين نروح يعرفوني. وراكم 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 اين انتم؟ طلعوا اموا زيدوا. مساء الورد صوفيا، ميرسي. مساء الورد، bonjour. بعثت لك في الفايبر ساقيت هذاك وجيبه. اول وحده حبيبتي صوفيا من الجنوب، مرحبا. OK les filles نبدو c'est bon. Les filles كاين هذا الموديل تاع الجلابه، هذه الجلابه تاع الريشة جاية style و classe تاع قطيفة وقتها هذه راهي disponible في هاد la couleur وفي هاد la couleur في grenat راهم promotion 5000 دينار. فوق شابه زيدي عطيني موديل واحد اخر هذا. السلام عليكم اختي، انتي مرات الحانوت عيشه ردي ليا. OK ma chérie، bonjour bonjour. طيب عطيني وحده، عطيني وحده من غير من هناك، قيسي لي وحده، عطيني taille صغيرة. تحية ليا وعلى ندى، هادشي بالي normal. انا غير شعري مقشر اليوم. Les filles كاين هاد الموديل تاع الجلابه، شوفوا الشابة هادي، شابه هادو اللي عندهم la taille يديروها هاك. المهم كاين هاد ال modèle les motifs يتبدلوا. اكو توصيل، ما في توصيل لبغداد، ما في توصيل الى بغداد. عطيني عمري صح عطيني. كاين هاد الموديل راهم يديروا 5000 دينار. كاين هكا تاع خمسة، هادي شابتين بالبزاف، شوفوا تاع خمسة. كاين هادي ثاني تاع خمسة شابه ثاني. ما قلتش نلبس لكم كلشي بصح غنوريكم à peu près كاين. هادي XL، شوف هاديك شابه برما بالقطيفه راهي 5000 دينار. عمري تردي هادو، شوف هادي كي دايرة classe en plus grande taille، هادي راهي 5000 دينار promotion. وكاين هادي تاع كانزو ماما افريكا، غنوريهم حبه بحبه، بغيت نوريكم غاية انا ديك الشابة. وكاينه هادي، انا نبغي هاد style غادي نلبس لكم هادي. او شابه هادي ثاني. كاينه هادي ثاني تاع الريشة شابه بالبزاف، هي حاجة portée تبان. كاينه هادي وكاينه هادي تاع ال broderie اللي تجي في الجهة، راهم promotion ثاني. شدي عمري 3000 هادو. OK كاين هاد الموديل راه يدير 3000 دينار. شوفوا كي داير. كاين هادي وكاين هادي تاع جاكوار. نلبس لكم وحده، بارطاجوا لي ال live شيرات. سلام ça va كي راكي غاية اختي؟ خلص قفطان غلط في ال numéro، رجعت عندكم سيمانه وهي تستنى الى مولات الحانوت الدريات. فهمي معايا. ديروا اختي خلصت قفطان وغلط في ال numéro، رجع retour عندنا سيمانه هي تستنى وانا مولات الحانوت ردي عليا. انتي ما فهمتكش اختي. باقي لك مكياج، باقي لك دوك نوريكم les modèles اللي هم باقيين. OK كاينه هذه في léopard راهي 3000 دينار. سيها لكم تاع léopard هذه، هاتي نشوف. عرفت روحي وين. وراكم طلعوا لي ال live اللي لبستيها الشابة. شوف هذيك الشابة تاع léopard، شابه حاجة portée تبان. هذيك الشابة تاعي 300000 هادي، لكن لبستها الشابة. ميرسي. شوف هاد 300000 هذاك مليون. OK. كاين هكا. غادي نوريكم les modèles تاع les cartons. les filles كاين، وراكم طلعوا. كاين هاد الموديل تاني تاع البدعيه، شوفوا شابه شابه. هاد promotion هادي بقات حبه. OK. وكاين هذاك ال caftan كيفها caftan، هادي 5000 دينار. هذا شباب تاني 38. انا 38 40 عرفتي ندير في الريجيم. كاين هذا ثاني caftan شباب، هذا بزاف ثاني عمري. كاين هذا الثاني، وكاين هاك les caftans. ها زيد عمري عطيني الاخرين زيد نوريها. ما تدخلوش les vestes اختي، ندخلو مازال ما نحطو. لا تشرب اللي كنتي لابستها الموف شحال؟ تلبس من 36 حتى ل 42 بنتي. كاينه هذه ثاني شابه بزاف. كاينه هذه، شوفوا هذه في petite taille، تعرفوا كي شابه، تخيلوها هكا ولا اروع. تخيلتيها؟ تخيلتيني هذاك كيف هكا ثاني. وكاين هذا الموديل، هادو راهم برومو. نزيدك شوف عمري الا كاين. شوفوا الشيرات البيجامات هادو تاع السراويل 350. كاين plusieurs modèles تاع قطيفه. كاين قفطان مغربي، كاين قفطان مغربي. كي غادي ندور la cam، ندور هكا، انا غتشوفوا غادي ندور لكم غير هذا دقيقة باش نوريكم شنو راه كاين. وح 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 ندى please، ندى please عامين تقربي واه هكا نقد نوري لهم اللي مدهرت. اغنيتي الشهيرة هكا من راكم تشوفوا غير هكا شحال بالعياد. قلت لكم les prix شحال القندوره اللي كي لبستها هذه 4000. شوف شابه يا في. شوفوا لي هاد الجلابه تاع مليون هادو، شوفوا كي شابه. كاين هادي فيها les couleurs، كاين les modèles différents. دوك نلبس لكم كاع جلاليب. اختي مازالوا الجلابه اللي درتي فيهم برومو، غدوه نجي غدوه ما نخدموش. شوفوا هادو راهي مليون، ما يعرفوني بلي نبغي الابيض. كاينه هادي نلبس لكم ولا لا؟ زيد عطيني هادي. شوفوا هذيك الشابة تاع راهي مليون. واه هيا لا كاين هاد la couleur، غادي نلبسها لهم هاد. شدي عمري شوفوا لي هاد الموديل كشابه. هاد هذيك هنا كبيرة، شوفوا كي classe crêpe de soie، هذه تاع مليون. كاين هذه فيها les couleurs هذا لا؟ ال couleurs اللي ديتيها. جيبيها لي. اي هذه blanc classe تاع الريشه، تاني راهي بمليون. بارطاجوا les lives، بارطاجوا les lives، اين انتم؟ كاين هاد la couleur وهاد la couleur، وكاينه هادي تاني تاع مليون، شبه بالبزاف هادي. زيديني هذا تاع مليون عمرك. شوفوا هذا المليون كي شابه. هذا crêpe de soie، اعطيني البيضاء بارطاجي لك بلا ما نعطيك، بارطاجي لي ماما. شوفوا لي فيه حاجة شابه وحدكم ما تبارطاجوها. هذه شابه بزاف، هذه ثاني هي ديال مليون. هذه غير بالرنده ثاني. كاينه هاد ثاني زيدي، كاينه هذه شابه بزاف ثاني، راهي tendance هاد الموديل، راهي مليون. كاين هادي الثاني، كاين هكا، كاين هكا، هادي شابه ثاني deux tons. وكاين هادي simple classe، tout simple classe. زيدي نعمري. كاين هذا الكافتون راهي يدير 400، 400 هاد الكافتون يلحق عليه. صوفيا شريت قطة من عندك ورجع ما فهمتش. المهم كاين هذا راه 400. كاين هادو تاع deux pièces، هادو شابين porter، نلبسكم وحده شريت راهم مليون. كاينه هادي classe، هادي كاينه هادي، وعليكم السلام. كاين هكا ثاني، OK هكا هذا عمري. هاي ندير هكا. شوف هذا الكافتون 400، راه 400. خلينا شنو نقرا. صافي اختي شريت قفطان من عندك رجعت retard سيمانه، هي بعثاتو ما رديتوش عليها. قاعد شوفوا هي تبعت ما تردوش عليها، مخلصته هو عندكم، يا تبعتوا لها مرة اخرى يا تفهمي معاها. المهم ردي عليها، حرام عليك ديروا جام من البنات وقراو. j'ai pas compris madame. ماما الاخرى اختك شات علينا caftan هكا ورجع retard سيمانه، كيفاه ورجعت retard سيمانه وهي تبعت ما رديتوش عليها، راهي مخلصاتو وهو عندكم، يا تبعتوه لها مرة اخرى يا تفاهمي معاها. المهم ردي عليها. عطيني numéro téléphone تاعك، جبت لك التليفون تاعي. هاد الخريط هذا اللي دايرته لي هنايا، خدمت كاش وحده رسلت لنا ما رسلناهاش، هذا غير ما كايناش هادي. وحنا نخدمو غير مع les clients حنايا تاع علاش ماشي الدفع عند الاستلام، لا خاطر دوك نقول لكم علاه، لا خاطر ديروا les commandes ما تردوش على الناس، ما تردوش على الناس اللي بغاو. عطيني numéro téléphone تاعك مدام، رسليه لي، رسليه دروك privé. قري كيف، قري كيفاش ما فهمتيش. راني قريتها فرح ولا مش عارفه اسمك. انت كيفاش كتبت؟ صوفيا اختي شريت قفطان من عندكم ورجع retard، ورجع retour سيمانه وهي تبعت. لا رجع retour، عيطي ليا ليدين، ما تعيطيلناش لينا خاطر لا retour هما نتوما ما فاتوش عليها التليفون، حنا بعثناه لك. لا retour حنا بعثناه لك. لا retour حنايا بعثناه لك. ما شاء الله merci. ال problème تاعنا في ال retour من عندكم نتوما، ما تريبوندوش عليهم، ماشي problème تاعنا من عندكم. عطيني les caftans نوريهم لك. كاين هذا ثاني راه 4000، ها مليون 4000 هذا. عيطت لهم اليوم قالوا لي رجع. مادام كي رجع يليق هما من دوك نفهمك. لا دار retour سيمانه، قولي لهم وراه واصل. لا وصل هنا لوهران، حنا نعاودو نرسلوه لك. ما تقوليش ما زبطنا لكش، لخاطر حنا زبطنا لكم، انت ما رفدتيش التليفون كي عيطوا لك. ماشي problème تاعنا، problème تاعكم. كما راكم دايرين commande، حنا خاطينا، حنا اللي علينا نزبطوه. نتوما ما تريبوندوش في التليفون وحنا نقعدو نعاودو نخدمو معاكم هاد الخدمه، double travail. كاين هاد ال caftan ثاني 5000 دينار. عطيني شوفي هاد الجلابه، كاش وحده صغيرة كنلبس هاد اللون. شوفي هكا. الا هو بعث ووصل وال numéro غلط، هذا ما كان. هيا ماشي problème تاعي madame، problème تاعك c'est numéro faux. انا اللي عليا بعثته، لخاطر كان حسيتك بلي حنا ما بعثنالكش، قلنا لك دراهمك لحسن ما كي قولي لها برك واش تعمل. واش تعمل؟ لقيت تقعد contact معايا ليدين، خاطيني انا تقعد contact معايا ليدين. كي يجوا هما يا ليدين كي يقولوا لك بلي راه في وهران، انا نروح récupérer نعاود نرسله لك، بس ال numéro لي نيشان. هذا ما كان. تقعدي contact معاهم في ال site ولا في سيبا ولا عيطي لهم par téléphone، نقول لهم هاكا ولا كيما كنت معاهم. لا يقول لك راه في وهران، روحوا récupérer ه من عندهم. كاين هاد الموديل تاع الجلابه هي ديال مليون. تعطيني عمري les couleurs تاع الجوهرة. كاين هادي، هيا زبيده. كاين هكا زيدي، كاين هادي، كاين هكا شبه هادي. وهاد la couleur خفيف هادو شابين لبس. اللي لبسها الغدية دابا لبس غير les couleurs. كاين هكا تاني، كاين هكا، كاين هادي، كاين هادي. كي راكي ça va غاية؟ لاباس غاية؟ بعد كنا نعيط لك نسحقك. OK ايا OK ماشي. باقي لك جلابه rose تاع جلاليب rose Barbie. Non rose Barbie ما بقاوش. غادي نوريكم les modèles. Les filles أنا عاونتك دركا لي في ال privé برك، راني عاونتك ما شاء الله. Merci les filles. شوفوا oui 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 طحت. هاي هاي les filles. كاين même هاد الموديل تاع تليجا، شوفوا شابه، راه فيها deux couleurs، غير promotion مليون. هادي شابه تقدو même دولا هكا هنا حزام، شابه راهي مليون هادي promotion. كاين هاد la couleur، كاين هاد ال caftan تاعي اللي بقى حبه في ال dépôt راه مليون تاع دنيا بطمة. كاين هذا شباب بزاف ثاني، دوك نلبس لكم واحد. كاين هذا الثاني واخر سلام. كاين هاد la couleur كيما اللي لابستها، وكاين هذا كا taille double XL، فيهم grande taille. مليون مليون ماذا قاعد نزيدكم les modèles. Les filles، شوفوا لي هاد الموديل تاع les kimonos. باقي داك جليب صادا باقي. اختي ماناش نسمعوا ال prix زقير. OK les filles، شوفوا لي هاد الموديل تاع الملايه، شوفي كي classe ات. كاين هاد la couleur، تعطيني عمري les couleurs هذا صح. وكاين بهم les châles تاعهم. عندك صحتك. شوفوا شيرات، بارطاي هادو ملايات راهم يديروا 900,000. صافية صباح كاع شابين، نهار اللي يكتب ربي نجي نشري عليك. مرحبا ونزيد نقصك. اي شوف هادو ديال ليك، هادو شابه. J'adore هادو هما وقتهم. كاين هاكا ثاني، وكاين هذا ال motif، وكاين هذا طحره غادي يروح في الفاغ هكا كيرد عمري. نزيدكم تاني باقي بدعية تاع الخامسة ولا تاع العيد، ما باقيش كلشي شباب. ميرسي. المهم سلام سلام. انا بقات بدعية تاع العين، دوك نوريها لكم الشيرات. شوفوا لي هذه تاع تليجك الشاب تاع كيقولها هذه، عرفت نسيتها، جوهره بالرنده، راهي مليون. واش بيكي كليتي الحار؟ انا هكا. شوفوا هذيك الشابة، الرنده بالجوهره تاع classe. كاين هادو راهم مليون. اختي ورينا قاش تحسب في ديزي مانيش فيه. قايت الفم. كاين هكا في ال bleu، كاين في الفاندي، وكاين في الفيرزاتشي. وراكم اليوم ربي يحفظك. ميرسي. باقي لك sabot تاع 200,000، دوك ما يكونش راه باقي. شوفوا les filles، شوفوا لي هذا الكارطون موديلات تهبل. شكرا. انا نحوس على الرقم ما كانش. تاع الرقم هذا. شوف هذا الكارطون كي شباب، شباب هذا الكارطون. شوف هذا الكارطون كي شباب، classe simple classe. هذا راه يدير 8000 دينار crêpe de soie. كاين هكا، كاين في هذا ال motif وخدمه تبدل. هذا ثاني شباب، هذا blanc classe كتفكرني بصح. هذا ثاني شباب فيرساتشي. كاين هكا. كاين هكا. كاين هذا. كاين هذا. كاين هكا جديد. وهذا شباب بزاف. شباب بزاف. شباب بزاف. ديري هنا تاع les couleurs. نقول شوية les commentaires، ما شاء الله كل شيء شباب مدايك نشاليك، الله يبارك ميرسي. رقم الهاتف يا اختي راه مع راه في رقم الهاتف اللي عيطتينا فيه ودرتي فيه la commande، هذاك هو الهاتف. راح نقول لك باش نفهمك غاية الغاية قدام الناس. تدخلي عندهم في عديدين، كي يدخل يوصل للوهران عيطي له روح récupérer، نرسل لك livreur روح récupérer. Donc ما يكون وصل وهران ما عندي زعما ما عنديش علاه نعيط لهم انا، يقول لي وراهم هو. الله يبارك يبارك فيك. قولينا وين جاي البوتيك. OK، rond-point تاع دار البيضاء، تدخلوا مع البولفار الكبير في الرجل الاول على ايدكم la gauche. بصم هذا تاع الزواقه نتاعنا. كيف شوفوا لي هذا ال caftan كيشبه، راه 8000 دينار، شباب بزاف هذا. هذا كيما تاع المغاربة، المغربيات الحرات يلبسوا غير شباب بزاف. 8000 معليش 8000 معليش حبيبتي. درك نروح درك مردي في privé باه نقول له لا بعتوه ولا لا. مادام كي بعتوه رسلي لي، عيطي لي par téléphone répondez ليك، تقول ديك دقيقة ترسلي لي هما ما بعتوش. كي بعتوه تعرفي بلي في وهران دارك صارنا هكا retour cliente ما ترفدش عليهم التليفون، غلط في ال numéro téléphone، فانا بعته لك، بعته لك في نهاره. كاين هكا ردي لي ولا ديري لي. كاين هاد la couleur وفيهم les tailles. شحال هاد دارو؟ 8000. شباب بزاف هذا classe. شدي عمري الله يبارك عليك يا هبلي 55 ميرسي ما شاء الله. بغيت نسقسيك على جليب تاع المشتى، انا درتهم لكم promotion شيرات. ايه غادي لكم واحد les cardigans راهم promotion تاني شابين. الله يبارك كلشي شباب ميرسي. ورينا الجلاليب ها وريتكم les filles. شوفوا les modèles تاع الكارديغون تاع كبار ولا تاعكم. انا نبغي هكا لبسه مع bottes col roulé نيشان voilà en plus دافي. نبغي ب 200000 فوق الجلاليب. شباب هذا j'adore. في هاد la couleur وب les tailles راهم 2000، راهم 2000. كاين هذا ودافي، هذا في gris وهذا في ال bleu. وكاين هذا الموديل قاعد نوريه لكم. les filles شوف هاد الجلابه كي شابه، راه غير 4000 دينار. نلبسها لكم لطف الرحمن الله يخليك، جيت فيها سبحان الله. راني لبسها لكم هاي. قالت لها ورينا هذيك البدعية الاصفر بالاحمر. ايها حبك عاملين لي دابا قديتي. كسلت روحي بالرجل وانا غير نزيد نسلم. شابه هادي هي شابه هادي راهي 5000 دينار. C'est joli, merci. نزيد نوريكم بدعيات. OK. لي هادو بدعية تاع العين بقاو غير taille صغيرة غير S. غير تكون رقيقه S L تلبسها، بما ان S تاعها لبسني. شوف هاد البدعية راه غير 200 هادي، الله يحفظك. كي دايرة هادي راه غير 200 شريت 2000 دينار. ورينا هذيك ال jaune اللي من موراك، اللي من موراك، الله يحفظك. وين ها ال jaune؟ هذا كارطون باش دار هذا classe. هاي نلبسها لكم والله غير نلبسها لكم. هذا عجبني. لا لا ورينا هذوك جالي تاع 4000 دينار. واه هادو 3000، هادي 3000 زيد، هادو 4000 زيدي. شابه هادي راهي 2000 بقات حبه. يفي شوفوا لي هذا الموديل تاع ال caftan الكتاب هذا classe. هكا وهذه تاع الفوقانيه. هذا على بالكم انايا نلبسها غير هذه وحدها، عجبتني هذه تحتانيه. سلام. جالي في grande taille. هذيك شابه هذه حبيت نلقى لها حاجة تبان. هذه classe ثاني j'adore. هاد كاين جليب في les couleurs كاين اختي. غادي ندير لكم حاجة واحدة اخرى. نوريكم في كاين هادو بدعيات الفوق شابين 2000 دينار خفاف. انا هذا نخرج بها normal، ولا نخرج بها دروك normal. شابه فيها les couleurs شريت شبيها هادي والله نعاله هكا تخرجي بها، تاكلي بها la crème، تقضي بها صوره خفيف. Combien le prix carton jaune s'il vous plaît؟ اختي 8000 دينار. هذيك كاينه التحتانيه تاع هبلتني هبلتني انا، عجبني نديها وصاي. في هاد la couleur، هذاك ال jaune. شباب لبسته. هو لبسته هذيك تحت. هادو متى؟ 4000. شوفي بس حبه 33 taille كبيرة اختي، détente. هبلتني هذيك التحتانيه تاعها. هادو راهم 4000 وفيهم كاع les tailles كبار. شوفوا les tailles كبار كي شادين وباردين. طابا خير او كاين هذا. ولا صباح ربي كي تدي ولدك مسكين يقرا وتجيبيه في quatre couleurs، راهم 4000، 2000 كيما اللي لبستها. اللي في غادي نوريكم واحد الجلاليب، بصح غادي هادو ماهمش برومو، بصح نوريهم لكم. شو هذيك دايرة classe، هذه pièce unique. جلاليب noir بال doré، جلابه noir بال doré، هي جلابه noir بال doré. هذا تلبي شوية لي شحال نوريهم منهم. باقي صابونيه تاع 2000، جيبي ديك الصابونيه تاع 2000 معايا تاع خامسة، هذوك تاع 2000. شوفي شكل الشيله، فيهم كاع les couleurs، فيهم كاع les couleurs. هادو بيجامه تاع 150، بقات غير هاد الحبة. هيا ها وراكم، خصني في ال noir s'il te plaît اختي. Peignoir القطيفه كاين في ال blanc، باقي حبه في ال blanc، هاي نوريه لكم. كاين هذه ال vert تاع 2000، كاين هذه، كاين هذه. هادو راهم 200 ميل تاع خمسة. كاين هكا تاني، كاين هاد الموديل، كاين كيما تاعي هاد تاني شابه، كاين هاد الصابون الاحمر راه 200 mille. هادو تاني، هذا تاني، وهذا تاني، و this one thank you for you. وهذا تاني كاين plusieurs modèles، كاين même تاع قطيفة وكل. شحال la taille اللي فات تاع peignoir اختي؟ Taille standard. شنو نزيد نوريكم حمى جاني بال peignoir بالجلاب. شوفوا نقلب la cam. شحال هاد اللبن les prix تاع اللبن، والله ما على بالي les prix تاعها، غير وريتها لكم. انا لكم بدعيات شان باقي تاع 200 mille. كاين هاد الموديل باقي حبه في 200 mille. كاين هادي تاني شابه بالبزاف، كاين هكا، كاين هادي 200 mille، كاين هكا هذيك الشابة تاع مغرب 2000 دينار، كاين هكا نبلو حتى ل8، كاين هادو كاع راهم 2000 دينار. كاين هكا les sabots strass هكا، كاين même les sacs تاع دبي راهم disponibles. سلام اختي، قصاش بلعو قلت لك قصاش بلعو 8 ونص. كاين الاسي تاني، شوفوا كي شباب هذا، كاين هكا، كاين هكا، كاين هذا. كاين هذا، كاين هكا، كاين هكا، هادي وهادي، ما شاء الله، ميرسي. كاين هاك هاك، هذا style هذا j'adore. Déjà les stars راهم يديروا غير هادو الصوالح دروك. ست بجلابه، شحال le prix؟ ما باش le prix تاعها والله. كيف نتواصلوا معاك؟ ما تردش في الواتساب، répondو. هذا كيما تاعي، دوك نحط لكم التصويره في الانستغرام ولا في، شوف بزاف كيما تاعي. كاين هكا الثاني هكا، كاين هذا يدير 150 mille، كاين هكا، كاين هادو les boucles راهم يديروا 70,000، شوفوا شابين، plusieurs modèles. كاين هادو، هذا كي داير classe، 1000 دينار، impossible. شوفوا دوك الشابين تاني، هادو شابين مع les caftans. Déjà كلشي راه tendance. كاين même هادو les boucles في الفون كليف، شوفوا كاع les modèles راهم 70,000 هادو. كاين هادو راهم يديروا 1000 دينار. OK، باش نزيد نوريكم، كاين même des bracelets كيما هكا على راكي تتعسلي. Parce que انا حسن j'adore. زيدو كاين هادو تاع كيسموهم هادو تاع لويزا. كاين هكا، كاين هكا des bracelets بخواتمهم. كاين هادي j'adore، انا نبغي هاد style خفيف في البونك، كيسمو هادي بولغاري كيما تاعي ها. OK، كاين هاي، كاين هادو، كاين les porte-monnaie راهم يديروا 100 دينار، شوفوا شابين، بقاو غير ثلاث حبات. كاين les lunettes، كاين des bracelets، كاين هكا، كاين même هادو في العرس. على بالنا بلي كلشي راه غالي، لا غالب، الله يبارك. Dis-moi، vous faites la livraison sur Alger؟ اللبسه تاع شتا اوروبا والبيجامات la semaine prochaine يدخلوا ان شاء الله. La nouvelle collection تدخل la semaine prochaine. صافي، هذه la promo، انا داير غير برومو دروك. كاين هكا مع راهي demi-saison، ماناش عارفين نحطوا المشتا ولا نحطوا الصيف. الحمان راه براك تشوفوا، la plupart يقول لك مش عارفه نشري. OK، كاين هاك، كاين هاك، يروحوا les sabots. كاين هادو راهم يديروا 4000 دينار، ما بقاوش بزاف. هذا franchement waouh، هذا كاع لو كان تدوه تسوه للعيد ما راكمش في خساره. هذا يشد لكم 5 سنين garantie عليا. كي شباب، يتلبس مع الجلالي، مع البدعيات، مع سروال الجين، مع كلشي. كاين هذا تاع الحرفه. OK، كاين هذا، بقاو غير حبه حبه في ال blanc، كاين في ال argent تاني، كاين هذا تاني، كاين هكا بقى حبه، كاين هذا تاع الحافة تاني بقى حبه، كاين هكا تاع les strass، كاين هكا، كاين هادو في الموف، كاين صابويات doré، صابويات argent. كاين هادو راهم promotion كاع 200 mille، 200 mille. شوفوا كي شابه تاع الخمسه، تلحقوا même مع البدعيات. هادو كاع راهم 200 mille شريت، هادو كاع راهم 2000 دينار، هادو كاع راهم هنايا 2000 دينار، 200 mille. OK، كاين les châles راهم 150، كاع les modèles شابين. كاين même les slips في ال coton راهم disponibles. كاين هادو الجلاليب راهم promotion 400 mille، راهم 400، كاع les modèles crêpe de soie، اللي بقاو حبات حبات راهم 400 mille. كاع ما تلقاوهمش بهاد ال prix، 400 mille الجلابه في ال crêpe de soie. شوف شابين، هادي promotion ولا اروع. ثاني يا ربي حمان. كاين هادو راهم 350 mille، هادو وريتهم لكم، قلت لكم راهم 2000 دينار. كاين même وريكم هاك هاد sac classe، j'adore. كاين même في هكا، كاين même les serre-têtes فوق شبهات. المكياج باقي les rouges à lèvres هاد الموديل، كاين même les crayons، كاين les fonds de teint هذا اللي بقاوا. كاين هذا مش عارفه سيته، ما عرفهاش. المهم كاين les shampoings، سي ميشيل. بقى نوريكم هنايا les اسي، شوف هذاك الشباب. كاين هكا، كاين هذا تاع الخامسة، هما كاع شادين عليكم، ما تقدوش تختاروا. وين حانوت Les Castors؟ عند ال feu rouge تاع دوبالا. اختي ال numéro تاعك نتواصل معاك على ال caftan. مادام راه في 05 54 37 74 47، هذاك هو ال numéro. هادي اللي هبلتوني عليها. شحال هادي دير تاع هادي تاع la poche؟ هادي المهم راهي disponible، هبلتوني عليها. نزيدكم تاني les ceintures، كاين كاع les modèles. هذا بشمار ولا مشمار مش عارف. شو نزيد نوريلكم شريت les dessous، نعطيكم les dessous français ب 2000 دينار، 200000 dessous français. هذه كاع ما كاينش، انا غير عندي وين بداية قاطفه وريت لكم. ها هما لا les dessous راهم 200000 كاع les modèles. شوفوا الشابين en plus français و coton، راهم 200000. كاين بيجامات تاني، ها هما لا هادو les caftans اللي راهم هنايا. OK كاين هادو les caftans راهم 4000 دينار، 400000. شوفوا شابين. هذا ثاني شباب بزاف. هذا كيف ما لبسته لكمش انا. هذا ثاني 4000 دينار. عندك هذا كي داير معمر كاع ب 400000. كاين هادو ثاني شابين، هادو كاع راهم هنا 4000 دينار les caftans. C'est bon شيرات، نوريكم الحانوت من برا. هادو تاع جوهره ثاني 400000. ورينا وري 100 ولي 100 بونج. شنو هذا ولي فهمتكش. الله يبارك نموت عليك سكر. هاي تعول هذه اللي كتبت لي ولي 100 بونج، ولي 100 بونج. يعني زعما ندير l'éponge صافي على اللحم والشحم اللي زايد عندي، وزيد ندير لك l'éponge. اختي انا la taille تاعي باينة، la taille تاعي شابه من عند ربي سبحانه l'éponge. OK ويا خرجت هكا حبك نسيت كاع روحي. عطيني كاع عطيني ضجتني. هادو راهم يديروا تاع مراكش 150. اختي ورينا peignoir القطيفه الابيض، وريتها اختي. كاين توصيل كاين. نسيت كاع روحي على بالك. وري sans poche خلعتني. مش عارفه كاين هما ما فيهمش les poches تاع تما خفاف. كاش حانوت. OK ça y est فهمت. شوفوا الحانوت وين rond-point تاع دار البيضاء، تدخلوا معاها direct في rouge الاول هاوالا تدخلوا معاه. كاين كافيتيريا تاع بريستو، كاين هنا la casa حانوت كبير وباين. ومرحبا بكم، merci bisous و bye bye.